ملخص كتاب فكر وازدد ثراء للكاتب نابليون هيل. مقدمة. قام نابليون هيل لعمل هذا الكتاب بمقابلة 500 شخص متميز من رجال الأعمال في القرن العشرين مثل إديسون وفورد وكارنيجي وغيرهم، بمعنى أن هذا الكتاب هو خلاصة تجارب حقيقية لأشخاص هزموا الفشل وتفوقوا على التحديات وأصروا على النجاح، ولم يرضى هؤلاء الأشخاص بأي نجاح، بل ركزوا على أعلى درجات النجاح ولم يسمحوا للظروف أو العقبات أن تسرق أحلامهم أو أهدافهم، بل وتحدوا أنفسهم ووضعوها في حالة التعلم الدائم إلى أن وصلوا للهدف المنشود، وبعدها أصبح لديهم مبادئ محددة جعلتهم يستمرون في النجاح. أخذ الكاتب هذه المبادئ من كل المجموعة وصاغها في هذا الكتاب، وهي مبادئ سهل تطويعها بالطريقة التي تناسبك لتحقيق أهدافك مع الحفاظ على الهدف الأساسي لتلك المبادئ. وقد بيع من هذا الكتاب أكثر من 70 مليون نسخة، وسوف نستعرض هذا الكتاب ونسلط الضوء على أهم الأفكار الموجودة فيه. اقرأ بتركيز واختر ما يناسبك وانطلق. أساسية عملية النجاح للحصول على الثراء. كل الثروات الموجودة حولك أصلها فكرة دعمها صاحبها بالإصرار والالتزام والتعلم لكي تترجم على أرض الواقع وتصبح كيانا ملموس. وأي فكرة لديك القدرة على تخيلها وتجدها مفيدة لك وللآخرين يمكنك أن تقوم بها، ولكن عليك أولا أن تتعلم بعض المبادئ التي سوف تسهل عليك هذه الرحلة، وتلك المبادئ سوف تختصر عليك الكثير من الوقت والجهد، وسوف تتعلم من خلالها كيف تتحكم في أفكارك ومن ثم في حياتك، لأن الأفكار هي أعمال في حد ذاتها، وتكتسب الأفكار القوة عندما ندمجها مع رغبة أكيدة وأهداف واضحة ومحددة، وعليك أن تتعلم كيف تحول هذه الأفكار إلى ثراء ملموس. ولكي تنجح في تحويل أفكارك إلى ثراء يجب أن تمتلك الرغبة والإصرار، وقبل كل ذلك عليك أن تتخلص من الروح الانهزامية، بل وتعرف كيف تتعامل مع مواقف الهزيمة وكيف تتغلب عليها. أنت تحتاج إلى فكرة مناسبة ورغبة أكيدة وإصرار مستمر، وسوف تحقق ما تريد. الثراء يبدأ بالعزم ووضوح الهدف. احذر كلمة مستحيل واستبدلها بسؤال لعقلك: ما هي أفضل طريقة للنجاح في هذا الأمر؟ لا تقع في فخ إطلاق الأحكام وتقييد كل شيء حولك من خلال تجاربك وما تعرفه، لأنه ليس من الحكمة أن تعتقد أنك تعرف كل شيء وأنك مؤهل أن تطلق الأحكام. تعلم واجعل أفكارك من النوع القيم، لأنها هي التي سوف تساندك في رحلتك إلى هدفك. الأساس الأول: الرغبة. الغنى والفقر قرار أنت تختاره بناء على أفكارك ومعتقداتك، فالأفكار السلبية هي العائق الحقيقي بينك وبين الثراء، وعندما تدرك ذلك فعليك أن تنسف كل تلك العوائق، وسوف تتفاجأ بأن داخلك مقومات قوية لم تكن تعلم بوجودها فيك، وسوف تساعدك للوصول إلى الثراء. فالثراء فكرة تحتاج إلى معرفتك كيف تحول هذه الفكرة إلى واقع. كيف تحول رغبتك في الثراء إلى واقع؟ أولا، حدد في عقلك مقدار المال الذي ترغب في الحصول عليه، أي ركز على رقم محدد. ثانيا، حدد ما الذي تنوي دفعه أنت مقابل الحصول على هذا المال، لا شيء بلا مقابل. ثالثا، حدد لنفسك وقتا محددا لحصولك على المال الذي ترغب فيه. رابعا، ضع خطة واضحة ومحددة لتنفيذ هذه الرغبة. خامسا، اكتب ملخصا بالوقت والمال المحدد وآلية التنفيذ وضعه أمامك طوال الوقت. سادسا، اقرأ هذا الملخص يوميا صباحا ومساء وقبل النوم، وتخيل نفسك وأنت تحقق الهدف بالفعل، لأنك بذلك سوف تحول الرغبة إلى استحواذ، وبتخيلك أنك بالفعل حصلت عليه سوف تمتلك الإصرار على امتلاكه. هذا هو الهدف الحقيقي من التخيل. جميع الأثرياء حول العالم بدأ عندهم الثراء بفكرة، ثم حلم، ثم أمنية، ثم رغبة أكيدة، ثم التخطيط والتخيل، ووضوح الهدف يسرع عملية الوصول إليه. وبالمثل قادة العالم وزعمائه
هم الذين لديهم القدرة على تحويل أفكارهم إلى ناطحات سحب وطائرات ومصانع ومشاريع ضخمة. ومثال على ذلك إديسون عندما حاول اختراع المصباح، رغم أنه مر ب10,000 إخفاق، إلا أنه بالإصرار وصل إلى ما يريد. فالشخص الطموح لا يتنازل يوما عن أحلامه، وعالم اليوم مليء بالفرص، احجز مكانك. ومعظم الأثرياء مروا بظروف صعبة حطمت قلوبهم، ولكنهم لم يستسلموا. وعادة تأتي قوة التحول في حياتك خلال أزمة قوية تتعرض لها، لأن الأزمات تكشف لك مصادر قوتك التي لم تكن أنت نفسك تعلم بوجودها داخلك. الأساس الثاني: الإيمان. الإيمان هو السبب الرئيسي لتحقيق الثروات، فهناك الكثير من العلماء يؤكدون أن الحب والإيمان أقوى العواطف الإيجابية قوة، وعندما يندمج الحب والإيمان يتحول إلى اللاوعي ويأخذ أوامرهم منه. وفي حقيقة الأمر أن الإيمان حالة عقلية يمكن خلقها من خلال تكرار تعليمات محددة للعقل غير الواعي من خلال مبادئ الإيحاء الذاتي. فالإيمان حالة ذهنية يمكن التأثير عليها وتطويرها، وينطبق ذلك على الإيمان بالأفكار السلبية والإيجابية على حد سواء. مثال: الفقراء يؤمنون أنهم لا بد أن يكونوا فقراء، وذلك بسبب إيمانهم القوي ببعض الأفكار التي جعلتهم يعتقدون ذلك. فالفكرة أساس كل شيء، وإذا امتزجت بالمشاعر تترسخ بقوة، وهنا يتكون الإيمان. وبهذه الطريقة يبرمج الناس عقلهم اللاواعي بالأفكار السلبية، وتكمن خطورة ذلك أن هؤلاء الناس يتصرفون وفق ما يؤمنون به، وأنت لديك أيضا الفرصة في برمجة عقلك بكل ما هو إيجابي، وسوف تجد نفسك تتصرف من خلال ما قمت بالإيمان به. ولا تكتفي فقط ببرمجة عقلك بالأفكار الإيجابية عن الثراء والإيمان بها فحسب، لأن ذلك لا يكفي، فعليك بممارسة ما تؤمن به، فأنت بذلك تكسب ما آمنت به القوة والاستمرارية، وتقوي إيمانك بتلك الأفكار. ومن هنا يصبح الإيمان ركيزة أساسية من ركائز الثراء. ومن المعروف أن ما يحدث لك في واقعك الحالي هو ما تكرره في عقلك باستمرار، سواء كان إيجابيا أو سلبي، صحيح أو خطأ، بمعنى أن واقعك الحالي هو أفكار تكررت في عقلك وآمنت بها وتفاعلت معها وشحنتها بمشاعرك فشكلت واقعك. ليس هذا فحسب، هذه الأفكار لها قوة مغناطيسية قوية تجذب إلى حياتك كل ما يشبه تلك الأفكار، وينطبق هذا الجذب على الأفكار السلبية والإيجابية على حد سواء. التكرار مهارة يجب عليك إتقانها لكي تبرمج عقلك بما تريد، وسوف تستفيد من هذه المهارة أيضا في تقوية ثقتك بنفسك من خلال ترديد بعض العبارات التي تؤكد لك ذلك. التكرار والمشاعر والإيمان أدواتك في برمجة عقلك بما تريد. كرر حوارك مع ذاتك كل يوم، ولا تتكاسل ولا تستهين بأثر هذا التمرين على عقلك الواعي واللاواعي. العقل بحد ذاته لا يفرق بين الأفكار البناءة والهدامة، أنت من تعطيه تلك الأفكار، ومهما كان لديك أفكار تعيقك لتحقيق الثراء تخلص منها، وسوف تجد بذرة الأفكار البناءة في مكان ما في عقلك. اعتني بها وارعها لكي تكبر وتصبح مسيطرة على حياتك. ما عليك إلا وضعها في حيز التنفيذ، وسوف تترجم هذه الأفكار إلى ثروات في واقعك. الحاسة السادسة. الحاسة السادسة هي فلسفة تتمكن من الحصول عليها بعد فهمك العميق للمبادئ الأخرى، فهي المسؤولة عن استقبال الإحساس أو الإلهام، وهي نتيجة تطوير العقل من الداخل. ويوجد خلاف بين العلماء على الموقع المحدد لمصدر الحاسة السادسة، ولكنهم متفقون على أن هناك أشخاصا يمتلكون هذه الحاسة بصورة أقوى وأنقى من أشخاص آخرين. ويمكنك أن تختبر نفسك هل تملك الحاسة السادسة أم لا من خلال هذا التمرين. 1. اختر مجموعة من الأشخاص الذين أعجبت بما أنجزوه وتحب أن تتعلم منهم. 2. قبل النوم كل يوم تخيل أنك جالس معهم وتحاورهم
محاولا جمع أحسن الصفات لديهم ووضعها في شخصيتك. 3. سوف يساعدك ذلك على بناء بيئة خصبة من الإيحاء الذاتي، ويحول رغبتك في التعلم منهم إلى حقيقة. 4. خاطب كل شخص على حدة في عقلك، واسألهم التأثير عليك من خلال الحاسة السادسة، واترك كل واحد منهم ينمي فيك أفضل ما توصل إليه. اقرأ بعمق حول الشخصيات التي اخترتها واحدة تلو الأخرى، ويقول الكاتب: إنك سوف تستقبل أفكارا ونصائح سوف تفيدك في تحقيق الثراء. أعتقد أن ذلك سوف يحدث بالفعل، لأنك وضعت نفسك في ترددات إيجابية مرتفعة، وتلك الترددات تساعدك في استقبال كل ما هو إيجابي. 4. الإيحاء الذاتي. كل محنة تأتيك تحتوي على ما تساويه أو أكثر من النفع، والمقصود هنا بالإيحاء الذاتي هو رد فعلك تجاه المشكلة، ويعتمد رد الفعل هذا على أفكارك ومعلوماتك المخزنة في عقلك الباطن، وذلك يعني أنك تستطيع أن تتحكم في الأفكار والمعلومات التي تقوم بتخزينها داخل عقلك الباطن عن طريق الحواس الخمسة. لذلك تعلم كيف تختار أفكارك الواعية التي بدورها تغوص في اللاواعي وتتحكم في تصرفاتك من خلال الإيحاء الذاتي بتدعيم حواسك الخمسة. مثال لذلك: يمكنك قراءة بيان أهدافك بصوت عالي مرتين في اليوم، مع شعورك بأنك بالفعل امتلكت هذه الأهداف، وكلما صدقت هذا الشعور يزداد الإيحاء الذاتي وكأنك حققت ما تريد. ترددات الصوت تساعدك على ذلك، ومع التكرار تترسخ الأفكار ومشاعرك تدعم ترسيخ هذه الأفكار. وكما ذكرنا سابقا أنه لا يوجد شيء بدون مقابل، وجب عليك تطبيق ما تتبناه من أفكار على أرض الواقع حتى تحصل على هدفك على أرض الواقع أيضا، بمعنى أنه لا معنى لقراءة أهدافك بصوت عالي كل يوم بدون وضع هذه الأهداف في حيز التنفيذ. كيف أستخدم الإيحاء الذاتي؟ الإيحاء الذاتي يستخدم أثناء التركيز على هدف بعينه محدد بكل تفاصيله، حتى تصل إلى مرحلة أن فكرة الهدف استحوذت عليك بالكامل، وذلك يجعل عقلك الباطن يأخذ الفكرة ويحاول تنفيذها، ويهتم بالأفكار والعواطف الأخرى التي تدعمها. فإذا نجحت في عملية التخيل أنك تمتلك المال وعشت التفاصيل بدقة ومشاعر قوية، توقع من عقلك الباطن أن يتعاون معك ويساعدك في وضع خطة لتحقيق ما تخيلته على أرض الواقع. وقتها انتبه، تعامل مع خطة العقل بجدية ولا تتخاذل في التنفيذ. 7 خطوات لتحفيز عقلك الباطن. 1. اذهب في مكان هادئ، أغمض عينيك واقرأ البيان المكتوب فيه قدر المال الذي تريده والوقت المحدد لتحصل عليه ووسيلتك للحصول عليه من خلال تقديم السلعة أو الخدمة التي تقدمها. اجعل بيانك يتضمن أن عقلك الباطن سوف يقوم بتقديم المساعدة في وضع الخطط المتبعة، وأنك سوف تلتزم باتباع هذه الخطط عندما تأتيك. 3. ردد بصوت عالي البيان كل صباح ومساء مع اليقين والمشاعر الإيجابية. 4. ضع نسخة من بيان أهدافك في مكان واضح بالنسبة لك وتقع عينيك عليه باستمرار. 5. غلف بيان أهدافك بالمشاعر القوية واشحنه بالحماس. 6. سوف تجد تشككا في بادئ الأمر، ولكنك إذا تتبعت التعليمات واستمريت في العمل سوف تجد هذا التشكك مع الوقت يتلاشى. 7. الإنسان هو من يرسم مستقبله، فله القدرة على التأثير على عقله الباطن وتحويل الرغبة إلى واقع من خلال الإيحاء الذاتي، فهو وسيلة قوية وفعالة. الأساس الخامس من أساسيات النجاح والثراء: المعرفة المتخصصة. إن المعرفة المتخصصة هي من أهم مفاتيح الحصول على الثروة، والمقصود بها هنا بذل الجهد والتعلم في تخصصك أو في اتجاه هدفك فقط، والبعد عن المعرفة العامة والتي لا تساعدك للحصول على المال، لأنك تشتت عقلك في كثير من الاتجاهات. فالمعرفة وحدها لا تترجم إلى أموال ما لم يتم توجيهها إلى الهدف المراد تحقيقه بكل تركيز. والمعرفة تعد بمثابة قوة كامنة لا يمكنك الاستفادة منها إلا عن طريق وضعها في إطار خطة قابلة للتنفيذ
موجهة نحو هدف محدد. ركز على عملية التعلم، ونقصد هنا أن تستنتج وتطور وأن تنمي قدراتك الداخلية. فالشخص المتعلم يدرك من أي مصدر يأتي بالمعرفة، والأهم يعرف كيف يوظف هذه المعرفة وكيف يحولها إلى نجاح فعلي ومن ثم إلى أموال. يحتاج جمع الثروة للقوة، ويمكنك أن تنال تلك القوة عن طريق المعرفة المناسبة وكيفية توجيهها إلى ما تريد تحقيقه، وسوف تساعدك المعرفة المتخصصة على تحقيق ذلك بسهولة وفي وقت أقل. وليس من الضروري أن هذه المعرفة تكون من اختراعك مثلا، فعليك أن تتعلم ممن سبقوك من الأثرياء الذين جمعوا كل المعلومات التي تساعدهم للوصول إلى هدفهم من خلال الكتب أو التعلم من الشخصيات الناجحة، ومن ثم يصبح النجاح عادة بالنسبة لهم. وراء كل الأفكار معرفة متخصصة تثقلها وتقويها وتتيح لها الفرصة لكي تتحول تلك الأفكار إلى أرض الواقع. وهناك دائما إقبال على الأشخاص الذين لديهم القدرة على مساعدة الآخرين لبلاع خدماتهم الشخصية، فتلك القدرة تحتاج إلى خطط منظمة لتحقيق الثراء المطلوب. الأساس السادس للثراء: العقل. إن عقلك لديه القدرة على استقبال ذبذبات الفكر المرسلة من عقول أخرى، وعقلك الباطن يرسل إلى الكون ما يحويه من معتقدات وأفكار وضعتها أنت بالفعل. وخيالك هو الجزء الذي يستقبل الأفكار من المحيط الخارجي، أما الإيحاء الذاتي هو الذي يساعدك على تنظيم ما استقبلته وتخيلته داخل عقلك الواعي ويجعله صالحا للتنفيذ. هناك قوى غير مرئية تحيط بنا من كل جانب لا نراها، ولكن نلمس نتائجها، مثل الجاذبية الأرضية أو القوى المحركة للأمواج، ومثل الكهرباء. فالعقل يملك أيضا صورا كثيرة من هذه القوى تساعدك في تحقيق ما تريد لو عرفت كيف تتعامل معها بالصورة الصحيحة. أثبتت الدراسات أن العقل البشري يحتوي على 10,000 إلى 14,000 مليون خلية عصبية، وهناك مليار خط يوصل بين هذه الخلايا العصبية جميعها، وليس من المستبعد أن هذا العدد الكبير من الخطوط موجود فقط لإتمام عملية اتصال الإنسان بالعقول الأخرى أو التواصل مع القوى غير الملموسة. وتذكر أن سلم النجاح لا يكون مزدحما عند القمة، ابذل الجهد المطلوب لتصل للقمة. الأساس السابع: الخيال. خيالك يعد بمثابة ورشة العمل التي يتم فيها تكوين الخطط وتطويرها، فأنت تستطيع إيجاد أي شيء يمكنك أن تتخيله. وهناك نوعان من الخيال لدى كل شخص: 1. الخيال الاصطناعي، وهو مجرد ترتيب الأفكار والمعلومات لتكوين خطة دون ابتكار شيء جديد. 2. الخيال الإبداعي، من خلال الحس والإلهام يكون العقل منسقا للعقول الباطنة للآخرين، فمعظم الزعماء يصبحون مؤثرين من خلال تنمية خيالهم المبدع والتعبير عنه فيتبعهم الآخرون. مبادئ تنمية قدرات الخيال: 1. تصبح القدرات الخلاقة أكثر نشاطا بتكرار استخدامها. 2. اعمل على تعظيم الهدف الواضح عن طريق تقوية الرغبة المتقدة وتحويلها إلى حقيقة. 3. تخيل نفسك وقد حققت هدفك بالفعل. 4. لا يوجد سعر محدد للأفكار. إذا كنت تعرف قيمة فكرتك سوف تطلب ما تريد في مقابلها وسوف تحصل عليه. 5. بدأت كل ثروة عند التقاء صاحب الفكرة المبدعة مع من يحتاج تلك الفكرة وقرر العمل سويا فتكونت الثروة. 6. عند ولادة فكرة جديدة لديك عليك أن تعاملها برفق وترعاها حتى تكبر وتستحوذ عليك، وسوف تقوم هي فيما بعد بالتخلص من أي عقبة أو نقد في طريقها. 7. الأفكار قوة ملموسة أقوى بكثير من العقل الذي صنعها، وأفكارك تملك القدرة على البقاء وأن تعيش طويلا حتى بعد وفاة من ابتدعها، وذلك بشرط أن تخرجها وتطبقها على أرض الواقع ولا تتركها في عقلك فقط. الأساس الثامن للثراء: القرار. التردد صفة تقتل النجاح، فالناجحون فقط هم من لديهم القدرة على القضاء على التردد
واتخاذ القرارات المناسبة في التوقيت المناسب، فهم سريعون في اتخاذ القرار وبطيئون في تغيير قراراتهم إذا لزم الأمر. والأشخاص الذين لا يحققون الثروة هم الأشخاص الذين يتأثرون بآراء المحيطين بهم بكل سهولة. فإذا رغبت في تحقيق الثروة، ضع هدفا محددا أمامك وابدأ التنفيذ، ولا تتأثر بآراء الآخرين من حولك، لأن ذلك يعرقل وصولك إلى الهدف. وتذكر أن أفعالك هي الأهم، فمن يتحدث كثيرا غالبا لا يفعل إلا القليل. احذر من الكلام عن خطتك وأهدافك أمام الآخرين، قد تعجبهم أفكارك ويسرقونها ويضعونها في حيز التنفيذ، وأنت ما زلت في مرحلة الكلام عنها. ومن الأفضل أن تتحدث عما قمت بتنفيذه بالفعل، وليس ما تنوي أن تقوم به. الكون لا يعطي الفرصة إلا للأشخاص الذين يعرفون ماذا يريدون ويتخذوا القرار بالتنفيذ، وبالتالي سوف يحصلون على النتائج المطلوبة. فعليك أن تتحلى بالشجاعة لاتخاذ القرارات الصحيحة. فمثلا لا يمكنك أن تحصل على الحرية المالية دون أن تخطط لذلك، بل وتطالب به وتقرر تنفيذه. الأساس التاسع لعملية الثراء: التخطيط المنظم. الرغبة هي بداية كل نجاح، وهي الجزء الأول للرحلة من الخيال إلى الواقع. والرغبة هي أساس تكوين الخطط العملية. ولكي تبني خطة منظمة صالحة للتنفيذ على أرض الواقع، فعليك اتباع الآتي: 1. مد جسور التواصل بينك وبين كل الأشخاص الذين سوف تحتاجهم على طول الطريق. هذا هو مبدأ العقل المتحكم. 2. فكر في المزايا التي سوف تقدمها للمجموعة. 3. تقابل مع مجموعة العقل المدبر لمشروعك مرتين في الأسبوع. 4. حافظ على التناغم بين أعضاء الفريق. لا يمكنك أن تكون ثروة كبيرة وحدك بدون الآخرين، فمن الذكاء وضع خطط محكمة قابلة للتنفيذ بمساعدة فريق العمل، وعند حدوث أي فشل تتوقف وتعدل خطة التنفيذ، لأن الفشل هنا بمثابة تنبيه لوجود خلل ما في الخطة وليس نهاية العالم. فعليك أن تعيد حساباتك مرة أخرى وتعدل من خطتك وتستمر. وإياك والاستسلام، فالناجحون لا يستسلمون أبدا. المستسلم لن يربح أبدا، كما أن الرابح لن يستسلم أبدا. التخطيط الذكي هو الأساس في أي مشروع لجمع الثروة وتحقيق النجاح في الوصول إلى الهدف. بدأ كل القادة العظام كتابعين عظام، ثم استخدموا ذكاءهم وأصبحوا هم أنفسهم قادة عظاما أيضا. ليس من العيب أن تكون تابعا لقائد عظيم، ولكن يجب أن تكون تابعا بوعي مرتفع، وتتطور وتتعلم حتى تنجح وتصبح أنت القائد الذي يتبعه الآخرون. الخواص الرئيسية للقادة: 1. الشجاعة الصامدة والثقة بالنفس بمتابعة الرحلة في الاتجاه السليم وبأي ثمن. 2. التحكم في النفس. الشخص الذي لا يستطيع التحكم في نفسه مستحيل أن يتحكم في الآخرين. 3. الإحساس بالعدالة، وهي أن تحترم الآخرين وتحافظ على حقوقهم. 4. أن تكون ثابتا في قراراتك، فلا يستطيع الآخرون أن يثقوا بك وأنت دائم التردد في قراراتك. 5. الخطة المحددة، القيام بالعمل من خلال خطة واضحة ومدروسة. 6. العمل بشكل يفوق ما تتقاضاه من عائد، لأن القائد دائما مستعد للعمل أكثر ما يطلبه من تابعيه. 7. الشخصية المهذبة، تتطلب القيادة أن تكون شخصا مهذبا تمتلك صفات الشخصية الإيجابية. 8. التعاطف والتفهم، كلاهما مهم للقادة. 9. التحكم في التفاصيل سواء الصغيرة أو الكبيرة. 10. الاستعداد لتحمل المسؤولية، فالقائد هو المسؤول عن الفريق. 11. التعاون، لأن مجموع الجهود المتكاملة للأعضاء ككل تكون أفضل من جهود كل عضو على حدة. كيف تحتل الموقع الذي تريده؟ قرر على وجه التحديد نوع الوظيفة التي تريدها، فإن لم تكن موجودة من قبل لديك فرصة لابتكارها. 2. اختر الشركة التي تريد العمل لديها. 3. ادرس شخصية رئيسك المنتظر. 4. قرر ما يمكنك تقديمه للشركة. 5.
ركز فقط على ما يمكنك تقديمه بأفضل صورة. 6. اكتب مقدمة تلخص فيها عرضك. 7. قدم خطتك للشخص الذي يستطيع اتخاذ القرار. ومفتاح نجاحك في كل ما سبق هو توضيحك بالمكاسب التي سوف تعود على الشركة من خلال توظيفك فيها، وأن استفادة الشركة منك أعلى بكثير من الراتب المحدد لهذه الوظيفة. تحلى بالإصرار والجدية في العمل وسوف تحصل على ما تريد. إن الطريقة الأكيدة في تكوين ثروتك هي تقديم خدمة مفيدة يحتاجها الناس، فعليك أن تبذل كل الجهد لتبحث عن تلك الخدمة المتوافقة مع قدراتك ومهاراتك. وإذا كان لديك خدمة مفيدة تحتاج إلى مهارات ليست فيك، لا تغير الخدمة، بل تعلم أنت تلك المهارات وقوي قدراتك بصورة تفوق ما تطلبه هذه الخدمة. الأساس العاشر للثراء: قوة العقل المدبر. القوة والمعرفة المنظمة الموجهة بذكاء مهمة لتحقيق الثروة، فيجب عليك أن تعتمد على خطة مفيدة تمتلك القوة الكافية لكي تترجم إلى أعمال، ويجب عليك أيضا معرفة كيف تدير أموالك فور الحصول عليها. من أين تأتي قوة العقل المدبر؟ 1. الذكاء اللانهائي الذي يمكنك الوصول إليه من خلال الخيال المبدع. 2. الخبرة التراكمية من خلال القراءة أو أي طرق أخرى للتعلم. 3. التجارب والأبحاث عن طريق جمع وتصنيف الحقائق الجديدة من خلال العقل المدبر. والفكرة العامة هنا أن تحيط نفسك دائما بأشخاص جيدين يمكنك أخذ النصيحة منهم أو الاستشارة، أو تجعل نفسك جزءا من كيانهم إذا كان يتوافق مع اتجاهك أو هدفك، وسوف يعود ذلك عليك بالنفع حتما. وعندما تجمع مجهوداتك العقلية مع مجهودات المجموعة فأنت المستفيد، وسوف تلاحظ تقدما سريعا في قدراتك ومهاراتك وارتفاعا في مستوى وعيك. إذا أردت الثروة عليك أن تحترم المال وتحسن صورته داخل عقلك، وتركز على الأفكار التي هي بمثابة النهر الذي سوف يقودك إلى الثراء، وابعد تماما عن كل السلبيات التي سوف تقذف بك إلى مكان بعيد جدا عما تريد. وتعلم كيف تقوي عقلك المدبر، لأنه وسيلتك للوصول إلى الثراء. الأساس 11: الإصرار. الإصرار هو الذي سوف يساعد على تحويل هدفك من مجرد فكرة إلى الصورة المادية في الواقع، لأنه عندما يجتمع لديك الإصرار والرغبة القوية فلا يستطيع أحد أن يوقفك عما تريد القيام به. وللأسف كثير من الناس ينسحبون عند أول عقبة تقابلهم رغم رغبتهم الشديدة في الوصول إلى الهدف، لكن افتقارهم للإصرار يجعل استسلامهم نتيجة حتمية. فعليك الاستعداد قبل البدء. قوي من إصرارك إلى أقصى درجة ممكنة، لأنك سوف تحتاج إليه طوال طريقك للهدف. وعليك أن تعلم أن الثروة ليست صعبة، وهي متاحة لكل الأشخاص المستعدين لاستقبالها. وبالمثل الفقر قريبا جدا من ذوي العقول المستسلمة اليائسة. أنت من يختار أن تنمي وعيك في اتجاه النجاح والغنى، أو تنميه في اتجاه الفقر والإحباط. وتذكر، أنت من تختار، فما تصر عليه تحصل عليه. يقول الناجحون إن كل فشل يحمل بين طياته نجاحا مساويا لهذا الفشل. فكل المثابرين والأثرياء تعرضوا للفشل، ولكنهم تعاملوا معه على أنه فشل مؤقت، وأنهم حتما سوف يصلون للقمة قريبا. فالفشل بالنسبة لهم إشارة على بذل جهد أكبر وإصرار أقوى، وليس إشارة للانسحاب والاستسلام. الإصرار حالة عقلية يمكن تطويرها لتصل إلى المستوى المطلوب، وعكس الإصرار هو الخوف من النقد. فلا تسمح لأحد أن ينتقدك لمجرد النقد، ولا تعطي لهذا النوع من النقد أي اهتمام. خذ بعين الاعتبار النقد البناء فقط، الذي يساعدك في الوصول إلى هدفك ويقوي من إصرارك. خطوات تنمية الإصرار: 1. غرض واضح ومؤكد ليس أمنية غامضة. 2. خطة مكتوبة. 3. عقل مغلق أمام التأثيرات السلبية. 4. اتحاد داعم والسعي إلى كل ما يساندك ويشجعك.
وعند دراسة الأشخاص الناجحين ثبت أن الإصرار وتوجيه الجهد والهدف الواضح هو أساسيات الإنجاز الحقيقي. الأساس 12 للثراء: غموض تحولات الجنس. طاقة الجنس سلاح ذو حدين، إذا استخدمها الإنسان بصورتها الإيجابية سوف تصعد به إلى الأعلى، والعكس صحيح. التاريخ مليء بالعظماء الذين تقدموا في حياتهم بدعم من امرأة عن طريق تحقيق الإشباع الكافي، والذي يساعد القائد في تحقيق التوازن بين الماديات والمشاعر. وعلى النقيض أيضا هناك عظماء انهارت نجاحاتهم كلها بسبب سيطرة امرأة عليهم بالسلب، ويستطيع الإنسان في تحويل هذه الطاقة الجنسية إلى صور إيجابية تحفز صاحبها على التقدم في كل جوانب حياته. فالحب والرومانسية والجنس مثلث بناء للعبقرية، ومن هنا تكمن قوة الجنس كرغبة يجب التعامل معها بذكاء، لأنها قد تكون محفزة أو مدمرة. الأساس 13 للثراء: العقل الباطن. يتكون العقل الباطن من الأفكار التي تم تخزينها من خلال الحواس الخمسة. إن عملية ملء اللاواعي هي عملية تلقائية، فيجب عليك أن تتعلم كيف تتحكم في الأفكار التي تريد تخزينها. لا تستطيع أن تتحكم كليا في اللاواعي، ولكنك تستطيع أن توجهه إلى رغبة أو هدف تريد تحويله إلى واقع، وذلك عن طريق الإيحاء الذاتي. إن اللاواعي لا ينام أبدا، وإذا لم تحدد له الأفكار المدخلة فسوف يبتكر هو الأفكار التي يخزنها بنفسه. وللأسف الأفكار السلبية تدخل نفسها تلقائيا، ولكن الأفكار الإيجابية يجب عليك إدراكها وإدخالها عمدا إلى العقل اللاواعي. وكلما كانت الأفكار محملة بالمشاعر كان تحويلها إلى الواقع أسهل وبصورة أسرع. العواطف الأساسية الإيجابية هي: 1. الرغبة، 2. الإيمان، 3. الحب، 4. الجنس، 5. الحماس، 6. الرومانسية، 7. الأمل. العواطف السلبية الأساسية هي: 1. الخوف، 2. الغيرة، 3. الكراهية، 4. الحقد، 5. الجشع، 6. الخرافة، 7. الغضب. ومن حسن الحظ أنه لا يستطيع الإنسان أن ينشغل بكل هذه المشاعر سويا، ولكنك تختار ماذا تريد أن تشعر. فإذا اخترت المشاعر السلبية سوف تخلق لنفسك بيئة قوية من كل هذه المشاعر السلبية، وإذا اخترت الإيجابية أيضا سوف تخلق لنفسك البيئة الإيجابية التي سوف تساندك في تحقيق أهدافك، ومن ثم تحقيق الثراء. الخاتمة: كثير منا يرغب بالثراء، ولكن القليل فقط من يصل إليه، وذلك عن طريق تطبيق كل المبادئ السابق ذكرها. حدد هدفك، ثم ضع خطة مبدعة مناسبة، وتحلى بالإصرار والإيمان، واعزل نفسك عن كل المشتتات والإحباطات، وانطلق بإذن الله، سوف تحقق ما تريد. في النهاية نتمنى أن تكون قد استفدت من هذا التلخيص، ويمكنك متابعتنا بالاشتراك في هذه القناة وزيادة الإفادة بمشاركة هذا التلخيص مع أحبابك ممن يهتمون بمثل هذه الكتب. كما نسعد أيضا بمقترحاتكم واختياراتكم لكتب تحبون سماعها على هذه القناة. قم بكتابتها في التعليق، وسنعمل بإذن الله تعالى على تلخيصها وتسجيلها لكم بإذن الله. دمتم بخير وسعادة ووفرة وتطور على الدوام. نسعد جدا باشتراككم في القناة ودعمنا باللايك وتفعيل الجرس. وفي النهاية نقول لكم إلى اللقاء مع رحلة جديدة وكتاب جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.